ايه رأيكم نعمل الايس كريم لعشاق الشوكولاتة كأنه تشيز كيك بس اقتصادي شوية؟ المكونات والطريقة بسيطة جدا مش معقدة، اي حد يقدر يعملها وهتاكلوا احلى ايس كريم كأنكم بتشتروه من اغلى الاماكن. قطعة من البسكوت مع طبقة من الشوكولاتة. للطبقة الاولى اي نوع بسكوت سادة متوفر عندكم، استخدمت 300 جرام اللي هو الظرف الكبير ده. طحنته في الكبة، حطيت 3 معالق كبار من الكاكاو المحلى و100 جرام من الزبدة يعني نص كوب تقريبا. قلبتهم مع بعض وحطيتهم في قالب تشيز كيك او اي صينية مدورة عندكم. حطوا فيها ورقة زبدة ودخلوه التلاجة على ما نحضر الطبقة التانية. هنجيب 3 معالق من الجيلاتين البودرة، عليهم ربع كوباية من المية ونقلبهم ونسيبهم على جنب. للكريمة هنحتاج كوب وربع من الكريم شانتيه الخام، وظرف من الكريم شانتيه بالشوكولاتة المحلى، معلقة كبيرة من الكاكاو الخام، ومعلقة كبيرة شوكولاتة سبريد، كوب الا ربع من الحليب المثلج، وعلبة قشطة لو متوفرة، وبديلها علبة من الزبادي وكوباية ونص من المية المتلجة. قلبتهم مع بعض كويس جدا. بعد كده حسيتها ان هي محتاجة شوكولاتة اكتر فزودت معلقتين من الكاكاو المحلى وكوبايه من الميه المتلجه. جبت الجيلاتين بعد ما اتفعل حطيته على بخار الميه لحد ما ساح. بعد كده زودت شويه من الكريمه عليه عشان يكون مخفف، وكمان نقلل من درجه حراره الجيلاتين. حطيت عليهم كمان باكو بسكوت وقلبتهم مع بعض. بعد كده جبت البسكوت اللي عملناه وحطيت طبقه الايس كريم وهندخلها الفريزر لمده ساعتين 3 لحد ما تتماسك. وممكن نعمل طبقات من البسكوت والكريمه. هتجيبوا 200 جرام من الشوكولاته تسيحوها، تحطوا عليها شويه من الحليب وتحطوها اخر طبقه وندخلها التلاجة شويه. قطعوها بسكينه سخنه